مديحي ظل البحر يلزمني ارتحال في أغاني الماء حتى أختفي لغة تشابهه. لمديحي ظل البحر يلزمني ارتحال في أغاني الماء حتى أقتفي لغة تشابهه وأنثر من لآلئها انهمار الضوء والذهب المصفى عابرا لغتي، ويلزمني من النسيان أوله ليهجرني كلام الآخرين وأخرج من رؤاهم نحو قافيتي. لهذا البحر ما قالت أغاني الريح: كن حرا ولا تأبه بقيد ملء نفسك، وابدأ السفر الطويل بلا اشتهاء للوصول. يمر ظل البحر في الكلمات تضحي مثل عنقاء تغادر موتها، وتمر في الرؤيا كما أسطورة سخرت من الزمن المقيد في المزاول والفصول، وليس من حد لرؤياي التي هجرت لغات الآخرين ولا سماء لما أقول. خرجت من نفسي إلى آخري الملازم نافيا ظلي لأبعد من وراء الشمس، مبتعدا عن الصحراء عن روحي التي تسري رؤاها للينابيع القصية للحقيقة للطلول، مسافرا للريح منفيا من المدن التي كذبت علي، وهاربا ممن انتظرت وخانني مما خسرت وما حملت له رؤاي لكي يطهرني فأودعني التحسر والأفول. على انكساراتي وقفت على سماء لا تراني في معارجها البعيدة مفلتا بحقيقتي، لم أنتظر أحدا سواي لكي أرى ما قد رأوه وأقتفي شبحا يطاردني. لظل البحر أصعد لارتقاء الريح حتى ألتقي نفسي البعيدة في الغياب وراء ما ترك انتثار الريح من كلمات من مروا على طلل الحقيقة. ثم أنشد بعضهم للظل والنسيان: لا ذكرى هناك، وقطعوا أوتارهم. تمضي الحياة ولا ترى أحدا من المارين في هذا الفضاء الملحمي، فلا الحقيقة تلتقي الذكرى ولا النسيان صوت للغياب. رأيت في صحوي أغاني الحلم فاتكأت جراحي فوق غفوتها لأحلم. من هنا مر الأساة، ومن هنا بكى الشداة، ومن مرايا البحر تنتثر الرؤى شمسا، فأبصر تحت وقدتها قيامات البعيدة. هارب في ظلي المأسور من غدي الملازم، من تراتيلي ومن وجه المشرد، في مناف الأرض مصطحبا أنايا
وآخر المنسي في شبح الذي لم يأتي إلا كي يمر لموته، ومغادرا نفسي وحيدا في الجهات وفي الزمان، على أفول الوقت أمضي فوق ما قالت سماء تستظل غيومها بخلود زرقتها، لأعبر برزخي وأمر لا عدم المؤجل ينتظرني، أو وجودا لا وجوها ولا زحاما وآخرين. خرجت من نفسي إلى نفسي، ومن رؤياي نحو ولادة أولى، وظل لا أراه كأنه ينأى بعيدا عن تشكل الأخير، إلى سماء يطرت منعتقا من المعنى المراوغ، من تفاصيل المرايا والوجوه، من انكسارات نأيت عن الحياة لكي أراني في حقيقتها، وأعبر ما أقول كأنني حر هناك، كأنني حي ومنتصر على عدمي تكللني الفصول، وأعبر ما أقول كأنني حر هناك، كأنني حي ومنتصر على عدمي تكللني الفصول.